دير عادي، دير les courses تاع العيد، من بعد ونقول لهم. راكم تشوفوا الشبيبه، الزعيم راه يخلص، ما عجبوش الحال، لكن ان شاء الله ما تجيش بزاف، ان شاء الله ما تجيكش بزاف العدد. Des boissons coca. 17. 17. Ouais, j'écoute. C'est bon. Yeah. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Ça va, ça a été. Oui, classique. Comment classique, sauce blanche ou blanche? Classique, voilà. Manger ici. Un petit paquet de manger ici. C'est bon. Avec sauce pour le prix. Américain. C'est bon. Merci beaucoup زكي. Merci mon frère. الله يحفظك. نخلفها لك، نخلفها لك، نخلفها لك. خسارة عليك. خسارة عليك 17 اورو تهضر عليها. زكي العزيز. زكي ديدي. سلف لي وجهك، سلف لي وجهك، ما سلفلكش وجهي انا حبيبي. ما تردش عليه، ما تهضرش، قلت لك ما تخليه. ما نسلف لك هذا وجهي يكون ما غبي. والو. هذا يكون غبي. نتوما عباد مرض من زكي. قلبكم، لازم نوض انايا ونربح العيب وكذا كاع حبي. هضر على علي جود. كاع حبينا. هضر على علي جود حبيبنا. علي جود العزيز. يدخلوا عنده، كلهم يدخلوا عنده abonner. العزيز، ادخلوا عند علي جود abonnez. قول مع علي ماشي تاع مشاكل. طلاب انا. واه. طلاب. انا تاني طلابه. هذا نطلب انا. هاي vas-y، خليني انا نرد عليه. شوف اسكت انت. هادو لازم انا شكي نوتينتي، لازم انا نوض ندير فيديو ونبدا. اش بيكم يا؟ سمعوا، انت يا تسب يماك، قول لي، قول لي، انت تسب يماك؟ عبالي يسب يماه، زكي ثاني يسبني. Parce que زكي هادو لما يهضروا معاك هادو ماشي ولاد فاميليا. زعما. هادو لما يهضروا ماشي صح، حنا نردوا على خلي les commentaires normal، خلي علي normal، طلق les commentaires حبيبي. قول لهم هضر معاك. علي طلق les commentaires خو. L'admin، l'admin هكا تعلم، هكا شخصية قويه. Non normal. خليه اللي ما عنده ما يدير. قعد بيا يا خو، هذه هضره تهضروها مرة كبيرة، تقول لي زعما وجهك صحيح، واش راك حاب؟ ننكر خيرها. زكي، ندور زكي. عليه، واش راكم حابين؟ طاطا زليخة عندها 54 سنة. لا ياسين اللي تحومتي ديري وديري. ياسين. هذا اللي راح عليه. إيه. ولدي يتربى ويتعلم بالسيف، لازم يكون رجل في المستقبل باش يرفد راني امه معاك. ويسوق بيا ويديني للطبيب ويتهلا فيا هو ومرته وولاده. ما عنديش الولد، ها ولدي، واللي بغى بغى واللي كره كره واللي ما عجبوش والله الحال انا يدخل عيب الحال. اسمع، انا عيبت صحابي معرفة كاع قالوا لي normal ما كاين والو، يعني قالوا لي مرة زعفت. زكي يقولوا انا، يقول لهم انا ما وزعفت عليه. والله ما ريما. بغاتليش المشاكل. C'est vrai. Parce que انا les vidéos كانوا يرسلوهم لي، زكي علاش يعاير ريفكا، زكي علاش يعاير كريم. عيطت له قلت له زكي s'il vous plaît ما تسبش ولاد بلادك، الله يسهل على كل شيء. قلت له إيه. باي فاسينو، شكرا فاسينو، ربي يحفظك. Dédicace الفاسينو. فاسينو، تحياتنا لك خواتي. اللي دي شوف زكي، اللي يبعث لك ورده. بارك الله سي فيهم صح. كاع. اللي يبعث لك قلب، اللي يقول لك الله يعاونك، اللي يقول لك الله يحفظك، الله يحفظ. هاو فاسينو، ربي يحفظك. Bon courage. الله يحفظ كاع الناس وكاع الناس اللي تبغي زكي. الله يحفظك. العربي تاني، العربي شكون هذا؟ ايمن. ما لحقوش ليها هما، ما لقاوش شيء. تيتو bien sûr. اسمع، هما ما لقاوش في غربه شكون حبوني نربح العيب انايا. نرسل لك الورد. دار في ميرسي. هذو كاع يروحوا لزكي. حبوني كاع نربح يروحوا لزكي. العيب أنا ومن ما عندي بعد ما ندير. نعيط لهم ما نلقاهش. واه. شايف. زكي عاود لهم، قول لهم هذه امي الثانية عزيزة هذه والله. ونسمع لها. والله ما قالتليش نسمع تدخل في لها. حيط. والله راهي نسمع. تداوي فيا، هذه هي. ومن بعد انا ما ندوملوش خوتي، ربي انا ما يحفظكم. ندوملوش، انا ما يا ندوملوش. خو زعما حميدو. كنتم تقولوا لي هكا، واش حبيتوا بلال، ندير live؟ إدريس. نسب. هذه من فولكي. التربية انا تاعي. اشرف، علاء، شكون هذا؟ فارس. لا قول. تقلق الديجيلي. العزيز اسمع، التربية تاعي انا ماشي هكذا حبيبي، انا كنت جار. يونس. فارس العزيز. ديفر ابا. شكون هذه الديفا؟ ماشي ريبيكا هذه؟ لا لا. هي. قول والله. هي واقيلا. يا ودي ما كنت ديفا ريبيكا. شفت. هالقلب، قولها هالقلب اللي ما يكرهها الله يسهل عليه. شفتي اللي اخترف باري كانت مع ناس ملاح ديفا، انا شوفوا ديفا ريبيكا ناس قول حيا العزيز. بصح ناس ملاح وقلبها مليح وحنينه، وانايا قلت لها سمحي لي، هيا ماشي. يخليكم. ريبيكا ناس ملاح ونموت. شوف الدور عندي، شوفي ريبيكا، هالحب وهالقلب. وريبيكا في عيد ميلادك عرضيني ونجي، واللي ما عجبوش الحال يطلع راسه مع الحيط. احنا ما نبغوش المليح، نبغوا الدوني، وهي بنت بلادنا وتبغي بلادنا، وكاع نغلطوا وكاع ندابسوا وكاع وراه المشكل. علاش ما نتلموش كيما هكا ونرفدوا بعضنا بعض، غير نضربوا في بعضنا بعض وجوارين يضحكوا. ريبيكا تاعي، dédicace ريبيكا. dédicace ليكم كاع وريبيكا. واللي ما وكاع. عجبوش الحال. شكون هادو؟ مانيش عارف. درتي باص. واه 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 واه، واحد قال لي زكي محتوية، محتوية زكي، ها هو محتوية. ياسين صاحبي. ها هو محتوية، تبغوا ولا تكرهوا. هاي. عبدو. زكي تكون عندك شخصية قوية، ما تحيرش في parce que قادر ما هذا نديرش غير عليهم. غبي غبي دلك يهبلك. والله ما ندير عليهم انا. اش باينه. راك خدام ريبيكا. بلا ما يقولوا، ما تقولوا وكيفاش وكذا. خليهم. المراه هضرت، خليها. واروح شوف شوف، انا شيبانيه وعندي 54 عام، وولدي اكرم كل عايش تكون عنده 34 سنه، وزكي عنده 30. عندي 29 ندير واحد. وراني جده، ولدي الكبير ولد ولدي عنده 11 سنه، وبنت بنتي عندها 6 سنين. شاراني هنا ندبر راجل، بالك اش ما تدبر لي راجل من جواياك. والله العظيم على بالوش باللي الشير بصوالحو كيما قال لك ديدي. شوفوا خوتي، بالمناسبه dédicace لديجي رفيق، الشير بصوالحو، خليها كلمه خط، و dédicace لديجي رفيق. شكون ديجي رفيق؟ نحكمك يا رفيق. لا لا. رفيق العزيز. ايه. نحكمك يا رفيق. dédicace، شوف dédicace، شوف dédicace الفوبيا، dédicace الكريم. فوبيا. dédicace النوميديا، dédicace كاع البنات بلادي. والله ما رانا هنا باش نكلاشو حتى انسان، حنايا قلبنا طيب هكا ولا لا؟ العزاز والله العزاز. و dédicace الحسناوي. حسناوي، حسناوي حسناوي. وشو حسناوي؟ وشو حسناوي؟ شوف حسناوي، انا سمحت لك على جال ولدي هكا باش الله باش تعرف. يا عماتني اعطيني 150، عمتني اعطيني. شوف انا في وجهك. ما نسمحش. والله لا في وجهك. ما نسمحش. رانا دايرين الفوضى. ما نسمحش، اعطيني. اسمح لي وشوف. قلت لكم شوفوا dédicace الحسناوي، وفي وجه زكي سمح لك. حسناوي. زكي قلبه ابيض. ما normal. اسمح لي صاحبي. ما نملك رشاوك، سمحي لهم. لا لا، واحد لا، واحد على جال. لا لا، واحد لا زكي، لا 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 لا، اسمح لي ما تزعفنيش. واحد لازم يتربى. شكون هذا معقول؟ ما نقولكش واحد. انا خايف يكون صاحبي. لا لا، ما نقولكش حتى انا يدخل للحبس ومن بعد تعرفوا شكون. شكون؟ non. راسه والله العظيم لا فيها حبس، قسما بالله يا زكي. وهذه النعمه كل ما تصيبوش تدخل للحبس قول لي لا لا ماشي اوبيرا، non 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 non، اوبيرا ما خاطيني وخاطيه اوبيرا ناس ملاح. زكي ما يبغيش اوبيرا، بصح انا نبغي اوبيرا. اشرف العزيز. اوبيرا ناس ملاح. non ماشي اوبيرا، عربي وراه في البلاد وفمه مشرك و déjà دخل للحبس وراه عنده sursis تاع 5 سنين، هكا باش تعرف. ما نقولكش شكون، ما نقولكش شكون زكي، كون نقول اسمه ماشي مليحه ليا. لازم من نروحوا انا وياه للعداله يقولوا ال procureur تعرف هذه؟ لا. صديقتك؟ لا. درت معاها affaire؟ لا. علاش راك حاط الفيديو تاعها؟ والفيديو راه حاطه، ماذا بيا يقعد حاطه. انا déjà رفدته، صورته، رسلته اربعه تاع المحاميين. قلت لك نهضروا معاه. لا لا لا، ما نهضرش معاه زكي، والله لا ربيته يولي عبره للناس. باش نقول لكم على ما نديرها هذه. خافي يماه، بارك الله. لا لا، خليه، كون جا يخاف من يماه كون جا يخاف من يماه ما يديرش هكا، parce que على بالك هو ما على بالوش بلي قانون جديد خرج. نقسم لكم بالله العلي العظيم يضربوا واحد ال 3 ans وما نرحموش، باش الناس تعرف باللي ممنوع تهضر على الناس في les réseaux sociaux، تحط تصاويرهم. هو هذاك اللي كتبوه. شكون هو؟ حاول شنو ما نقولش انا شكون، ما نقولش شكون. نقسم لك بالله يا زكي كون ما يدخلش لي الحبس سميني باللي فرشه ولا كي نقولوا انتم. حاولش ما نقولكش شكون. شوف، ما نعرفو، ما يعرفني، ما كلاشيتو، ما ضريتو. جابته تهضر عليا. درك نوري لك تشوف، من الغرب الجزائري هذا زكي، من الغرب. ما عرفتوش انا. اقسم بالله يا زكي، شوف la requête اليوم راهي عند لا. ال procureur. لا، ماشي طحطاها، لا طحطاها خو مهدي. non، طحطاها صاحبي. لا. non، طحطاها ما هضرش طحطاها، قال لهم عليكم جايبين امور. شوف كاع سمحت لهم الا واحد. نقول لك هذا علاش زاد هذا، دخلت للصفحه تاعو وصبتو كلاشا كاع الجزائريين، ها ماشي غير انا، كاع الجزائريين. ها بنادم من ديك الصفحه يوصل يقلعها وينقيها ويحط فيها غير الصوالح الملاح. راهم parce que الناس ما بغاش يبردوا دراهم، ما بغاش يخسروا الفلوس، mais انا نخسر الفلوس. وتعرفني زكي كي ندير واحد بين عينيا، تعرف طاطا زوليخ كي ندير واحد بين عينيا. قولي لي بصح شكون في من بعد نقول لك، من بعد نقول لك. صي قضية اليوم بديتها، المحامي اليوم دار البريه، هو ممنوع يحط صوري عنده، هو راه حط صورتي وصورتك. انا انت ما نشكيش عليك parce que نعرفك انت ناس ملاح. انا واش قلت لك؟ بصح انا ماشي ناس ملاح، انا زكي اللي يهضر شي جابه يهضر عليا زوليخه زوليخه. كل بعد قال لي غير طاطا بالك نسمح له. واحد في الجزائر قال لي طاطا زوليخه، هذاك اللي كان راح يصلي. يسموه هذاك. ما نعرفوش. واحد ثاني. قال لك راح نصلي. ما هذاك راح، شوف والله ما زعفت منه parce que.